إرميا 48. عن مؤاب: كده قال رب الجيوش إله إسرائيل، يا ويل نبو لأنها خربت، اتكسفت واتخذت قريتايم، اتكسفت مزجاب وترعبت، ما عادش موجود فخر مؤاب. فحشبون فكروا عليها شر، يلا نخليها تنقرض فما تبقاش بلد، وانتي كمان يا مبمين تسكتي ويروح وراكي السيف. صوت صريخ من حرونايم: ضياع وهرس عظيم، اتكسرت مؤاب وسامع صريخ الصغيرين بتوعها، لانه في عقبة لحيط بيطلع عياط على عياط، لانه في منزل حرونايم سمع الاعداء صريخ كسرة. اهربوا نجوا نفسكوا وخليكوا زي شجرة عرعر في الصحراء، فعشان خاطر اتكالك على اعمالك وعلى الخزاين بتاعتك هتتاخدي انتي كمان. ويخرج كاموش للأسر، الكهنة بتوعه والرؤسة بتوعه مع بعض، ويجي اللي بيضيع لكل مدينة فما تفلتش مدينة، فيفنى الوادي ويضيع السهل زي ما قال الرب. ادوا مؤاب جناح لأنها تخرج طايرة وتبقى المدن بتاعتها خربانة من غير اللي يسكن فيها. ملعون اللي يعمل عمل الرب بغش، وملعون اللي يمنع سيفه عن الدم. مستريح مؤاب من وقت الصبا بتاعه، وهو مستقر على العكارة بتاعته، وما تفرغش من وعاء لوعاء وما راحش للأسر، عشان كده فضل طعمه فيه وريحته ما تغيرتش. عشان كده اهي ايام تيجي يقول الرب وابعت له اللي بيقلبه فيقلبوه، ويفضوا الأوعية بتاعته ويكسروا الأوعية بتاعتهم، فيتكسف مؤاب من كاموش زي ما اتكسف بيت إسرائيل من بيت إيل اللي اتكلوا عليه. ازاي بتقولوا احنا جبابرة ورجالة قوة عشان الحرب؟ اتضيعت مؤاب وطلعت المدن بتاعتها واحسن المختارين بتوعها، نزلوا عشان القتل. بيقول الملك رب الجيوش اسمه: قريب ما جي ضياع مؤاب، والبلوى بتاعتها مسرعة قوي، اندبوها يا كل اللي حواليها، وكل اللي تعرفوا اسمها قولوا. ازاي اتكسر قضيب العز عصاية الأبهة؟ انزلي من المجد، اقعدي في العطش يلي ساكنة بنت ديبون، لان اللي بيضيع مؤاب طلعلك وضيع الحصون بتاعتك. اقفي على الطريق وطلي يلي ساكنة عرعير، اسألي اللي هربان واللي ناجية، قولي ايه اللي حصل. اتكسف مؤاب لانه اتكسر، والولوا وصرخوا، بلغوا في أرنون ان مؤاب اتضيع، وجه القضاء على أرض السهل، على حلون وعلى يهصة وعلى مفعة وعلى ديبون وعلى نبو وعلى بيت دبلتايم وعلى قريتايم وعلى بيت جمول وعلى بيت معون وعلى قريوت وعلى بصرة وعلى كل مدن أرض مؤاب البعيدة والقريبة. اتقطع قرن مؤاب واتحطمت دراعه، بيقول الرب. سكروه لأنه اتعظم على الرب، فيتمرغ مؤاب في الترجيع بتاعه، وهو كمان يبقى ضحكة. مش كان إسرائيل ضحكة ليك؟ يكونش تلاقى بين اللصوص، عشان انت كنت كل ما بتتكلم عنه كنت بتهز الراس. فضوا المدن واسكنوا في الصخر يا سكان مؤاب، وخليكوا زي حمامة بتعشش في جوانب بق الحفرة. سمعنا بالتكبر بتاع مؤاب، هو متكبر قوي بالعظمة بتاعته وبالتكبر بتاعه والمجد بتاعه وعلو قلبه. أنا عرفت غضبه الشديد، بيقول الرب، إنه على الفاضي الكب الكتير بتاعه عمل ولا حاجة. عشان خاطر كده أولول على مؤاب، وعلى مؤاب كله أصرخ، يتقوهوا على رجالة قير حارس. أعيط عليك يا عياط يعزير، يا شجرة عنب سبمة، عدت فروعك البحر، وصلت لبحر يعزير، وقع اللي بيضيع على الحصاب بتاعك وعلى قطف عنبك الكويس، وتشد الفرح والطرب من البستان ومن أرض مؤاب، وتبطلت الخمرة من المعاصر، ما يتدس بهتاف، دوشة مش هتاف. طلعوا صوتهم من صريخ حشبون لحد العالة لحد ياهس، من صغر لحد حرونايم،
زي عجلة عندها 3 سنين، لأن مية نمريم كمان تبقى خربانة. وأبطل من مؤاب بيقول الرب، اللي يطلع في مكان عالي واللي يبخر للآلهة بتاعته. عشان كده يصوت قلبي المؤاب زي ناي، ويصوت قلبي الرجال القير حارس زي ناي، لأن الثروة اللي كسبوها فنيت، لأن كل راس أقرع وكل دقن مجزوزة وعلى كل الإيدين تقطيع وعلى كل وسط خيش، على كل سطوح مؤاب وفي شوارعها كلها نوح، لأني حطمت مؤاب زي وعاء ما يتفرحش بيه. بيقول الرب يولولوا ويقولوا إزاي اتهدت، إزاي حودت مؤاب قفاها بكسفة، لأن مؤاب بقت ضحكة ورعب لكل اللي حواليها، لأنه كده قال الرب، أهو يطير زي نسر ويفرج جناحاته على مؤاب. اتخذت قريوت واتمسكت الحصون، ويبقى قلب جبابرة مؤاب في اليوم ده زي قلب ست عندها وجع الولادة، ويضيع مؤاب من انه يبقى شعب لانه تعظم على الرب. خوف وحفرة وفخ عليك يلي ساكن مؤاب، بيقول الرب، اللي يهرب من وش الخوف يقع في الحفرة، واللي يطلع من الحفرة يتعلق في الفخ، لاني اجيب عليها على مؤاب سنة عقابهم، بيقول الرب. فضل حشبون وقف الهربانين من غير قوة، لانه خرجت نار من حشبون ولهيب من وسط سيحون، فاكلت زاوية مؤاب وقورت ولاد الدوشة. يا ويلك يا مؤاب، فيني شعب كموش، لان ولادك اتاخدوا في الاسر وبناتك في الترحيل، ولكن انا ارجع اسر مؤاب في آخر الأيام، بيقول الرب. لحد هنا حكم مؤاب.